ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكويسين. فضلا وليس امرا تعملوا لايك للفيديو. النهارده هنعمل مع بعض طريقه عمل الفسيخ، وازاي يطلع معانا زبده ويكون كله سمنه كده وزبده زي الجاهز. هنعمله والاجدع في سخاني واحلى من الجاهز كمان، واستحاله اللي انت تشتريه بالغالي هتعمليه في البيت وبحاجات سهله وبسيطه، وهيطلع معاكي احلى من الجاهز كمان، والملح بتاعه مظبوط. وازاي يطلع معاكي زبده كده زي ما انتوا شايفين ما شاء الله شكل سمونية الفص، وشايفين شكله ما شاء الله زبدة وأحلى من الجاهز كمان. شايفين ما شاء الله بيدوب في البق وملحه مظبوط. عندنا أول حاجة كيلو من البوري أو 2 كيلو على حسب راحتك انت واللي هتجيبيه. البوري بتاعي يكون طازة، ويكون طبعا خياشيمه حمرا كده زي ما انتوا شايفين، حمرا وردي كده زي ما انتوا شايفين كده. ده كده طازة. هاخده تحت الحنفية كده واغسله من الخياشيم علشان انزل منه اي رمل او طين زي ما انتوا شايفين. بعد كده هبدأ اللي انا اصفيه كده، احط الراس تحت كده في اي برطمان عندك، وهينزل الدم بتاعه كده لمدة 6 ساعات او 4 ساعات. السمكة هتكون عندي نشفت كده زي ما انتوا شايفين. هبدأ بعد كده اللي انا اجيب مناديل وابدأ احطها كده في قلب الخياشيم، واضغط عليها كويس واشيل الدم نهائي. زي ما انتوا شايفين كده السمكة بتاعتي تكون صبحة. اعرف منين اللي هي تكون صبحة؟ زي ما انتوا شايفين كده الدماغ بتاعتها بتكون صغيرة مسحوبة كده، ما بتكونش كبيرة. دي اللي هتبقى معاكي حلوة للتخليل او للتمليح. والخياشيم بتاعتها كده بتكون وردي ولونها احمر كده زي ما انتوا شايفين، والزعانف بتاعتها برضو بتكون حمرا كده. بعد كده هبدأ انشفها كويس جدا من المية، وبعد كده هجيب كوب ونص من الملح الخشن زي ما انتوا شايفين كده، وعندنا بعد كده معلقة صغيرة من الكركم وده اختياري. هقلبها مع الملح، وهبدأ بعد كده اخد السمك بتاعي او البوري بتاعي واعمل له مساج. هفصل كده العضماية بتاعة الظهر عن اللحمة، هضغط عليها وابعد عن البطن، وهبدأ بعد كده أعمل للسمكة مساج للفص من فوق لتحت. هبدأ بعد كده أحشي الخياشيم ملح كده، وأبدأ أحطه في كيس وأرش رشة ملح تحت ورشة ملح فوق. هقفل عليه بكيس وهفضي الهواء تماما. أهم حاجة اللي احنا نفضي الهواء، ونبدأ اللي احنا نلزق كده بأي سولوتيب عندك. هنحطه في حوالي من 7 أكياس ل8 أكياس. بعد كده هنسيبه 6 أيام بالظبط. أنا ملحته وخللته، وده أول سر من أسرار المحلات. 6 أيام بالظبط وبتاكلي أحلى فسيخ زي ما انتوا شايفين ما شاء الله. ببدأ كل يوم اللي أنا أقلبه على الجنب التاني. هقلبه مرة على الجنب ده، وتاني يوم هقلبه على الجنب ده لحد 6 أيام. بعد كده هبدأ افتح عليه زي ما انتوا شايفين كده شكل الفسيخة ما شاء الله. الملح بتاعها مظبوط ومش حادق معايا. وزي ما انتوا شايفين شكل الفص ما شاء الله قد ايه زبدة. ده عشان انا فصلت العضماية بتاعة الظهر عن اللحم بتاعها، وبدأت اللي انا اعمل لفص السمكة كده مساج من الجنب. شايفين ما شاء الله شكل الفص قد ايه زبدة واحلى من الجاهز، واستحالة اللي انت تدفعي فيه فلوس تاني، وعاملاه في البيت ومضمون 100%، واحلى من الجاهز بكتير. ما تنسوش تدعموني وتعملوا لايك للفيديو. استناكم تجربوه وتقولوا له رأيكم في التعليقات.